اهلا وسهلا، السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا اليوم في ال marché ديال La Courneuve. ال marché ديال La Courneuve البنات تيكون نهار ثلاث والجمعة والحد. هنا البنات عندكم هادو les robes هادو، شفتوا les robes البنات هانتوما بالجيوبه 10 euros، 10 يورو البنات، فيهم الالوان والاخرين تاع ال velours 10 هانتوما. شفتوا ها هما هنايا الالوان فيهم في الموف، في ال vert، في البيج. شفتوا البنات هكا بالجيوبه 10 euros. وعندو هادشي لا ميكسي، هادشي لا كبار البنات، شفتوا كبار هادو 10، هانتوما فيهم الالوان. هادو 10 البنات، شفتوا 10 اورو. عندو عاود هادو هاد البيجامات البنات، هاد les robes pardon، نتوما هادو 25 البنات، هانتوما الالوان 25 وفيهم les tailles، فيهم les tailles البنات. هما البنات فيهم الشله البنات، شفتوا هما هنايا فيهم الشله 25 اورو. كاينين عاود هادو سخان البنات، هادو تاع الدار القنادر هكا تاع الدار البدعيات وزالين البنات. هادو ها هما هنايا، هادو 7 اورو البنات، شفتوا 7 اورو، فيهم الالوان فيهم les modèles. شفتوا البنات هكا في البوردو، في الكحل، في الخضار، وفيهم les autres modèles البنات. هانتوما ها هما شفتوا les modèles 7 اورو. هانتوما هادوك البنات 10 هما 10 اورو. هادو تاع ال velours هادو 10 البنات، ما فتناهم هادو 10 البنات. هنايا البنات عندكم هذا حاجة مليحة، هاد les gilets هادو تاع البنات، هانتوما البنات les gilets هكا تاع البنات، كاينين les gilets كاينين les robes، هانتوما les robes شفتوا البنات des petites robes les gilets les 2 à 5 les 2 à 5 les 2 à 5. هيا 2 5 اورو الحاجة، 2 5 euros pour la fête. هيا liquide جوج ب5 و liquide. هانتوما 6 سنين، انا 4 سنين، 2 ans، 12 14 من عامين حتى 14 البنات. شفتوا كاينين les robes الالوان، ال rouge، ال rose، ال moutarde، ال rouge، نتوما ال moutarde، gris 2 pour 5 oui البنات جوج ب5 يورو. ها les robes pareil جوج ب5 يورو البنات. ها les gilets حتى هما فيهم الالوان، ال rose، ها ال gris، gris foncé، ال rouge، gris هكايا فاتح، حتى هما من عامين، من عامين حتى ل 14، من عامين حتى ل 14. هاد اللون هذا جوج ب5 يورو البنات، جوج ب5 يورو. هنايا عندكم البنات الخواتم، هانتوما الخواتم البنات 1.50 euro. هانتوما l'arbre de vie. Clichy-sous-Bois, que les mercredis. Mais c'est même pas très très sûr. Mais c'est pas 1,50 très, très sûr. les filles. C'est généralement le mercredi. Hein? عندي فيهم العين. Peut-être, je ne suis pas sûr, peut-être. Plein de modèles البنات، 1,50€. هانتوما كاينين هادو pareil. J'ai pas compris ma soeur. Non, mais c'est tout ce que j'ai la tête à tout monter. Tu vas encore voir quoi d'autre encore. Ça fait combien de temps que tu es passé au marché? اورو 50 البنات. كاينين عاد هادو. Parce que je ne vais pas là-bas régulièrement. كاين plein de modèles البنات، كاين بزاف. Je ne vais pas là-bas régulièrement. Oui, allô? عنده هاد السلاسل هادو. Et celui-là, c'est combien? 2 اورو. هانتوما l'ensemble فيهم la chaîne هكا بلا طوينكات، 2 اورو. وهادو تاع الحروف تا هما pareil. Collier booking acier madame. Comment? L'acier inoxydable هادو تاع l'arbre de vie, pareil, 2 euros. هانتوما عاود الخواتم هكايا بالحروف. Pour les mous. C'est ça là. هانتوما اورو 50 البنات. هادو فيهم فيهم argenté وفيهم doré. هادو c'est de l'acier inoxydable البنات. هانتوما عنده حتى les bracelets. Les bracelets, c'est combien? Ça tombe dessus. هادو 12 والاخرين 10. هانتوما 10 اورو. هادو 10 يا البنات، 10 euros les filles. هانتوما هنايا عندكم السرول، سرول البنات تاع الرجال، les pantalons تاع les hommes البنات، 10 euros. هانتوما الالوان فيهم الجين، فيهم تاع 10 euros les filles. هانتوما 10 اورو. عندهم même les trottinettes تاع البنات، les trottinettes تاع les enfants، les trottinettes تاع البنات 10 Il y a يورو. la clé avec offerte, madame. Comment? Il y a la clé offerte avec. D'accord. فيها même la clé هادي. Et vous, madame, garantie à vie. Incroyable. Garantie à vie. Oui, à vie, madame. Nous, on meurt et elle reste. D'accord. فيها la clé البنات، 10 يورو. Voilà. Il y a 10 يورو des trottinettes. en Suisse pour garçon, ça c'est. هانتوما 10 البنات les trottinettes. Non, peut-être. هنايا les joggings البنات، les joggings 5 اورو. حتى 12 عام، jusqu'à 11 ans، 11 ans، 2 ans. هذا 9. هذا 8 سنين، 5 يورو في البنات. عندكم هذا الصمود هادو هانتوما 6 اورو البنات. هكايا les escarpins 6 euros les filles. هانتوما كاينين هكايا الصنادل. هكا في الكحل وفي argenté. البنات كاين هذا الموديل تا هو غزال. تا البنات هذا 6 euros، 6 euros اللي فيها. هانتوما هادو، هانتوما شفتوا؟ 6 euros اللي فيه، كلشي 6 euros يا البنات. هانتوما فيهم الصبابط، فيهم صنادل، 6 يورو. هادو شفتو؟ هانتوما 6. عنده عود هكايا les baskets، هانتوما حتى هما 6 يورو. شفتو؟ حتى هما 6 يورو البنات. هانتوما simple. गोली आई है इसकी चाचा परसों। البنات 6 euros، 6 euros les filles، كلشي 6 euros. هادي هكا في البيج. هانتوما البنات وكاينين هذا les ballerines البنات، هانتوما هيا في الصفار، في ال bleu، في ال rose، هكا في الخضر، هكا في الخضر واعرين، la couleur غزاله هكايا البنات. هادو 3 يورو. هانتوما حتى في الكحل 3 يورو les filles، 3 يورو. هانتوما هنايا البنات كاين تليجه الحليب 1 mètre 50 de large، 1 mètre 50 de large البنات، 20 اورو تليجه الحرير. la doublure تاع البنات c'est la soie. كاين فيه هذا اللون هكا في الابيض، هكا في الخضر، ال beige، ال rose، ال mauve هكايا، ال rose، هذا البيج هكايا غامق هكايا bleu roi. كاين عاودها في هذا اللون بحال ال saumon. كاينين عنده الالوان البنات، هانتوما الالوان البنات، les modèles الالوان هانتوما. كاين عاود هذا الموديل هذا فيه les paillettes البنات. هذاك هذا فيه les paillettes البنات، هانتوما 20 اورو البنات، 20 اورو. وهنا البنات عندكم هذا la soie، هذه la soie هكايا مخططه، 3 euros le mètre، c'est ça؟ Oui. هانتوما الالوان. Sept couleurs. Combien de couleurs؟ 7. Sept modèles. 7 موديل. طايحة البنات. هانتوما la soie هكايا بال motif. هذا واعر، هذا عجبني. هذا 3 euros le mètre البنات. هذا واعر، عنده 7 les modèles البنات، 7 موديل. هذا à fleurs، شفتوا البنات؟ C'est combien ça؟ Quel؟ Ça c'est 3 euros le mètre. 3 euros le mètre les filles, 3 euros le mètre. Ça c'est madame. 100% garantie. La soie. وهنايا هذا تاع القطن، قطن البنات 100% coton. هذا 3 euros le mètre البنات، 3 euros le mètre. هانتوما 100% coton. الالوان البنات واعر 100% coton. 3 mètres 8 madame. 3 متر 8 اورو قالك. 3 euros le mètre، les 3 متر 8 اورو. هانتوما الالوان، هانتوما هاد اللون 100% coton. عنده هادو تاع الكشميره البنات، هانتوما 4 euros le mètre، les 3 متر 10 اورو. هانتوما الالوان، فيه هكا à carreaux، فيه simple، هاد la couleur orange، ال beige. شفتوا البنات الالوان؟ هادو 4 euros les 3 متر 10. وهنا البنات عندكم هذا فيه هكا العقيق. شفتوا البنات؟ 2 euros le mètre، 2 euros le mètre. فيه في هذا la couleur orange، فيه في ال rose، في ال bleu، في ال violet. وفي هذا اللون، هذا اللون كاين حتى في ال bleu البنات، كاين في الخضر. هانتوما البنات 2 euros le mètre.